Voilà ال vernix اللي كنقول لكم، شو كي كيغلف حتى الوجه ديال ال bébé. Voilà العنيق ديالو aussi كاين في ظهرو. فهاد le vernix هذا زوين، كندهنوه la maman، كنديروه لها في وجهها اللي عندهم les taches وعندهم الكلفه، كندهنوه ليهم. فحتى نتوما الا كنتو غتولدوا في شي بلاصه، قولوها la sage-femme ولا gynécologue ديالكم ودهن لكم في وجهكم، راه زوين بزاف بزاف بزاف. Alors كما قلت لكم، حنا ما كندهنوش، كل maman كنديروا لهاد ال bébé ديالها، وما كندوشوش لهاد ال bébé باش كيحميهم، كيسخنهم مزيان. ف alors غير كنمسحو ليهم الفيطه ونخليوه واحد une semaine كاع، صافي كيمشي ما كيبقاش. Alors الحمد لله على سلامتها، وانتم الله يفككم على notre bébé. تا هو اللي خرج عامر بال vernix، حتى هو ما غاديش نغسلو ليه. شتيو هاد المادة البيضاء، راه كنخليوها مسخنه. احسن علاج الكرف و les taches في الوجه، surtout ديال العيالات اللي كيكونوا حاملين كيجيهم، هو هذا ال vernix اللي كيكون في ال bébé، طبيعي تبارك الله غزال، كنديروا la maman ملي كتولد. ما عنديش جوج حتى واش دار حتى جوج. سيدنا محمد، اللهم عز العالي.